من الروايات تقول بعد العباس صغير بعد 10 سنوات، 12 سنة، قاعد يم الحسين، وأمير المؤمنين قاعد والحسن قاعد، والحسين راد ماي، وبعد الحسين شاب صغير راد ماي. العباس قام، عمره 10 سنوات، راح يركض لأم البنين، قالها: يما، الحسين عطشان. ام البنين خلت على راس العباس اناء كبير، احنا مثل ما نقول صفريه، جدريه كبيره، ترستها ماي، قالت له: روح للحسين اسقي. يقولون اجى العباس شايل الماي على راسه، والماي يطيح من اليمين والشمال ونقع روحه ماي. امير المؤمنين يباوع على العباس ويبكي، يبكي. الحسن، الحسين قالوا له: مولانا، ابتا، ليش البكي؟ اخونا وجايب لنا ماي. قال: لا والله، مو على هاي بكي. هاي الجدريه شايلها على راسه، ايديه اثنيناتهن ماسكات وين؟ باطراف الاناء. ذاك اليوم ما عنده ايدين يجيب لكم القربة للخيام.